ሰላም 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 ናይ ቻናለይ ተኸታተልቲ ከመይ ነው? ንሕና ድኹም ኣነ ሰላም ኣምላኽ ይመስገን። በበደናእኽምዎ ሰላምኩም ብዙሕ ትርፍ ይበለለይ ናበልኩም በኣልካስም ቻናለይ ሓድሽቲ ዝኾንኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ኮኑ ማለት እዩ። ኩራተይ እዮም ቤተሰብ እውን ሃምብሉሙድ ላይክ ሼር ይትሕመቑ ማለት እዩ። ኩራተይ የሚቐንኩም ድሕና ድኹም ኣነ ሰላም ኣምላኽ ይመስገን። ሎማዓንቲ ብጣዕሚ ብልገርም ቪድዮ እየ መፀና እስኪ መጀመሪያ أنا همزة عينت لا تطلع فيديو لأنت اللي فلتينا وعن حاشا أخوي الناس الحاشا همزة اللي قلت نقر لناس خندايني وأنا ندعي أنا مجمرة نفت فيديو كبلكم ماك أو كلنا حاسة نعمت مالتي كوراتي إسك الدم زوان زحف مجمرة بصح نقاريو مخنياتون نا لومي سرحتني أي إمناي ترديكم ديو نا لومي سرحتني أي إمناي سلازي أو كتقارت أن تخيل كده أجر خله هو يكعل خلا نجر خبل خله هو وبصح نقرات مخنياتو أو خمس سلا لقات أما وزعد قلم واتيو أما غلا سلا لقات أما زخونة نيرا قات أم خوينو قاريت أتا لفرا راح تكشي ورحي سلا تلقى أنا خالة لي سوري كرتا موبايلات كمي خال أي نجر خالة لي كتسرحت مثلا بر موبايل قالت كتقم دحر خوينا تاخد قبر تمتصنا وزي كيف خمدس لولاي ليه مقبل خمدس لولاي ليه بقول توعينا قالت أولعة الله تعالى موبايله جن قريف يا أحمد سئيل أحمد الله بزي تسمع من عندنا ترى لي اللي شيء تخونكم عد عرب تقولوا همنا عد عرب لخنا مسنا عد عرب سكني دينا بعمل كده تأشون ليه حزام أنا همزة عينت نقريو حاشا خين غاسي ناجزة سرحتني تأتسلش بوش تسرخلني موبايل زي تدقن تيفي كم دليتا ميجرا خم دليتا تولنا لا ما يجي بزاقت أمي تفلتوات خونيو ريمي دا بزي قدس بتشاقن أنا بمجمرة زافير أملاح اللمنسي بقى بونت ولا تأمي خنسي عيد حاشا كيودقن كلكم سعيد حاشاك سرحتني خوينس أحاشاك زاير أحاشاك زاكي كبرني يلول مالتي بونت رأخم ما رأخم نأخم بسرو نققرا قلتاتسي أساس عد عرب نورت بزح من كرار رأيت بزح سقاير رأيت تمثل له وأبسرو عزفس عربي قزاخا ناي خالي زقاي قزاخا بونت كرمي ولن مالتي يعني موبايل سي ብዙሕ ኮሜንታት እስክስ ንምንታይ ገለል ብዙሕ ተፅዕኖ ይሓድርዋና ተኣብለት ናግራል ዝኾነ ቪድዮ ዝሰርሐቶ ነና ተቃረፀት ንኸ ጥራሕ ዝዋነ ገለ ተቃረፀት ንኸ ገለገለ ኢልና ወርና እሳኸ እንታ ሰራሕተኛ ጥራሕ ዝዋነ ከይተቃርፃ ታይ እንትነዋ ታይ ዋስትና ነዋ ተሰራሕተኛ ልብል ሓሳብ ይመፅለይ ማለት እዩ። ታይ ስለል ሓሰበይቲ ኣፈ ሞባይል ተቃርፀኛ ልብል ሓሳብ ልመፀለሳ እሳኸ لذا سرحتني كي تقاطع استعينت واستنى إنه هو تسرحتني بمجمرة مالتنا أتي حسابي إنه خندينا حاشاسي خندين رقمات مخانا مالتي عادة تسرحس بزي سلكي مجوهم دلاي ولتي لا بزقات أمي مجوون ليك توات خون تخليا وأنا مالتي حمد الأخوات خينو شكاني عت حمد الأخوات شكانات خينو مالتي مجوهم دلاي تخا يبهل لي وشرو يبهل لخا وبسمع مقوهم دليتها أما بريم قد أخذت العدلات بريم قد أخذت سرح دليات وسنا على مقت العدلات أنا على جزات العدلات قرأتني تبيهم دلا مقوهم دلا يولتي قالوا ليش تسرح كأت مسلا أسلك توقع يخون تتمسلا عد عربنا ورخيلون من تاي همزة عن التكانة تكن قالت أتبها لو كومنت إن بواسي عد عرب أنا أفتر في ساعتي يسلك يلتحذنا ورح يشو تحشغي أرقد عرب سلكي تحازالي ولا بزحت ناقين السلك حنا متن ليول سلك سلنا الزحيدة يا بمتن سلكي تحازي سلكي توريتو العرب يلا نقد قالوا إنها يحنا مالتي عد عرب إينا إنها حنا جين بحيلي إحنا بحيل سلنا وقال سلك تسلنا الزح سلكي تحازا سلكي توقع بحيل لأنه بوزح لأنه ولا سلكي تحاز جرشت العرب ويا وندعي تقلب قالك كل يكونك خلاي قلنا ما حنا موجل بدق نسرح بزحيان ماكر رقمات عرب يلا باي بلي الحسم مالتي بنا خال زي قات خابر خال أنا ورخا الحمد لله تعالى أنا ورناسي
بناء على خاز قال الهمزة تبها لخس بتعمل الحمام مالك بونت بتعمل عنس انت كوينك لو عليس تأمك لكم لو عليس حفر ولا مالك بس عاد قونا هم دينا برات بزح نقر هم دي حلفسي أنا كأنزي مزأسي سلكت حزيد اللي أي منامن وعربني باك حفرة لابسو منك حفرة لابونة وهاي أنا بصر سيحة عشان بهالستانا بصر ما تحز لينا خوينا بحق معلي إذا أول عادة خذسي صراحة تاني مزعم تسمع معنا مزعنا قلق لا بوست لنا ورا مالتينا خنداين ولا سرحة جلسي بصرو ذا العذا أو تسرح والعس قديتها ختترك جبر إنه وهاملر اللي هو نايسب انتن لأنه هو يتمثل ناسب تحسسه لأنه هو لا يتمثل رهر رهيد إنه هو يتمثل يبونه رهر رهيد إنه هو سيتمثل كان دراش أتمنى ميجي خم قلي كايبه بصرو جن هميدو سرحتني هون خم ميجي كايدا خاتل كجزء هون كايدا خاتل كابع الجزء ميجي خم قلي بصروس أحسا وش تأتياتو مقبل من تأتياتو لب الحسا مزلي أنا مالتي بس عين زي مقبل لا أطلت وي قلوي صوم عندته ولا تخلي لب الحسا مزلي بأنا مالتي بأنا بس هون تاي سمعكم كون همزي تاي سمعكم كون تاي سمعك نسكس نقراني سلكسي أي تحزي بك تسرحي أكو تمزلا سرحة تمزلا لا سلك توقعي كونتي تمزلا يا لا مالتي بذا قدامي حاشا نبهال مالتي حاشا الحاشاسي غزاوير أملاكسي اللي بلع القرطة مالتي اللي الخاص بونا قالوا خشي أنا كعد حاشا كسرح كعد حاشا تقصرك سرحسي قالوا إيش يتم حدار حشاني قلبي مالتي ممكنات همزة عينت كانت مدامات تري إلا خالة مدام لين كبهالة بتشان زي قد سنة خمسة تنتر إلا خالص بونت بتعمي لازل قالوا خوي تشو خانق شيء تخات حد بونت عدا وصخة مالتي كهم زعينت حاشا خوينا هم زعينت جزءن لأنا مالتي سلكي بزام ليلس أمر الله هو مقبلس للتواي تمثلي تقول عملتي بونت بزام ليس سدت الوقت أسا كل تموري كل بك حما ويصبو غيرنا قالينا بزح نقر بزح تمهرنا بزح بك وطاوررنا أنا احنا أنا مرئية نخون نقب أنا نور احنا أنا اللي تحرت سعد إنه حرت مرئية خوينا خنداين بك سرحتني أمس خاص خنداين غام تخبر سرحتني خنداين غام تخبر نارئي اللي قب أنا رحنا أنا ممكن أعطى سدت بزح وطاوررنا أننا بزح مقرفتي يكون حما صبو بزح رنا أننا احنا عدس حالف لنا تغيرنا قال ولاسي لتات سرحتني عندهم بنكاي صبو فقر قال مرأي ممهر أنا نكون نقبأنا نور إذا كن تمالي حلو فارس الساعة قرم لبلكنسي حلو فارس الساعة اللي بتعمي لحزنا لا حفر لا بزام لا يحفرينا ناتمالي حلو فارس الساعة خاسي درو مدام كويناس سلكي ترحزي تبيهم دلله مقبهم دلله منامن بتعمل حفر مالتي بونت بتعمل حفر ولا يحزن لا يحفر لا مالتي للس فيديو تاس تدقاقمك تسرحوا فيديوس لا دقاقمت يعطاتي ولا دقاقمت فيديو تسرح ما بيتيكو إلو خانا للس بقنزي كأيو دخاتات تايدا أجوهم قال آتيها مالتي بسرس لتمالخاتون كبري ولا بزاقات عمل لتمالخاتون كبري ولا دخاي بحالي هذا ودسا دخاي بحالي نوري لا مالتي دخاتات من تاي جوجوهم دخا كوين كي كونيت هذا جوجو لس كم مسمر الحالة فقالات ثلاث النقل كأون همزي بحالي هم أخ حاشا سرحتني سلكي تحزي همزي تولي بحالي البحال رئيتو كومنتي وواتساب مالتي الناس حاشا دخاتات نمن تايلا جاوجاوهم زكو بجنزيك أنا مزعيا قالتات بزحت ليد اللي قالتون لتمالخاتون لاز الليك ريتو كومنتاس بتعمل لاز الليك كان قرا مالتي أنا حد كزيول لو هانا ريتو لو هانا كومنتسي نصبقنا مخانسي أين زنقة مالتي
ንጽቡቕና ይበቅ ግዴታ ሕማቕ ይኹን ጽቡቕ ርእይቶ ግዴታ እዩ ሶሻል ሚድያ ተጠቃሚ ኮይንካሲ ሕማቕ ይጽቡቕ ክትፀሓፈካ ግዴታ እዩ እና እቲ ርእይቶ ብርእይቶና ርአየና ሕማቕ ቃላት ንምልስ እንተይኮነ ንምሃረሉ ንቁጠበሉ ነመሓይሸሉ ይመስለኒ ሃማነ ማለት እዩ እሳ ግን ቀሪዶ ዝተመሓይሽ ጻርፉ እውን ትወስኸሉ ገለ ናይ ሶሻል ሚድያ ጠቕላላ ልሂባ ርእይቶ ልሂባ ሰብሲ ታይሞ ድኻታት ታይሞ ጨውጫውኩም ብገንዘብ ከየ ኣምፀ እያ ምናምን ልብል ብዙሕ ደስ ለይብሉ ቃላት ምናምን የኣንትንላ ማለት እዩ እና ልሕዝነኒ ነገር ግን ያው ሃምሕና ስደተኛ ናብራሲ ንምንታይ ሕሉፍ ረሳዓቶ ልብል ብዛዕባና እንትን ቪድዮ ክሰርሕ ልገበረና ኣነ ማለት እዩ ቢያንስ ስደት ለይረአየ ለይትንከራተተ ውጣ ውረድ ለይረአየ ገለ ዓዲ ድነሰብኳ ቢያንስ ለይክርድኦ ክኾን ክኽእል ዓዲ ሰብ ስራሕ ናይ ሰብ ሰራሕተኛ ምዃን ለይፈልጦ ሰብ እንግዲህ ለይክርድኦ ክኾን ክኽእል ግን ሃምሕና ስደት ወፅኻ ብዙሕ ነገር ዝረአየ ሰብሲ ሃመይ ገበሩ ሃምዛ ሃብ ናውዕሉ ዜጋ ለዛ ማማእኻ ሓበሻስ ሃምዛ ዓይነት ጭካኔ ሃምዛ ዓይነት ንግግር ክናገር ሃምዛ ዓይነት ነገር ክሰርሕስ ንእሽቶን እንትን ኣይኸብዲ ዶ ሃልቲያ ሃማነ ማለት እዩ ኣይኸብዲ ግን ኣይድብር ግን ብጣዕሚ ትድብር በነገራችን ላይ ብጣዕሚ ትድብር ለተሕፍርለ ማለት እዩ ወላ ንግግራሴ በእውነት ኣብናዕታ ሪም ትዝትጋገ ሪም የለን ማስለን ዩቱባ ማለት እዩ ብዙሕ ለይፈልጣ የለለ ኣይብል ያነ ብዙሕ ሰብ እዩ ልፈልጣ ቅድም ዞቱ ብዙሕ ታሪካት ገለ ሸርላታ ላበለት ገለ ነብራና ለኣለ ይፈልጥ ልህሊ ሰብ ኣይመስለኒና እናሲ ሰራሕተኛ ከምጽእ ብስልኪ ትሕዚ ስልክ ዘይፈቅደላ ያብላ ማለት በእውነት ቃሉ ልዕልቲ ስልክስ ምግብ ግን ችግር የውሉ ይኸምድላ ዋይማ ምግብ ዳቤት ምግብ ደልኽያ ተሓፍተይ ታዲያ ኣማ እምነ ልዓድ ኣማ ትሰርሐ ልኽደልኽያ ወለታይ በእውነት ኣነ እንድዒ እግዚአብሔር ኣምላክ ብቻ እግዚአብሔር ልምኖስ ኣብድ ሓበሻ ሰራሕተኛ ኮይንስ ኣብ ሓበሻ ከይግዛእስ እግዚአብሔር ኣምላክ ይሓግዘኒ የላ ኣነ ማለት በእውነት ኣዘ ማለት ሓበሻስ ክንዳይን ርጉማት ምዃነስ ኣዛ ወልዓ እንትን ኣረጋግፀዩ ማለት እዩ እና ኮራተይ ሕሉፍናሲ ከኣይክለክ እንደልየ ብመጨረሻ መደምደም ተቕሲ ሕሉፍናስ ንርስዕ የብልና ለሕልፍናዮ ነገርስ ንርስዕ የብልና ናይና ታሪክሲ ብዙሕ ነገር መቸም ስደተኛታት ስደተኛ ኮይና ለየሕልፍናዮ ለየርእናዮ ብዙሕ ለየትመንከርናዮ ነገር የለይ እና ሕናሲ ሕሉፍና ትርስዕና መቸምስ ሓልፉልና ገለሲ ላመዳምነት በፅሕና ያው ላመዳምነት በፅሓሲ ኣነ ከይኮንኩ ላዓሊ ምግላፂ ብሓፈሻ ልናገር ኣለኹና ከምኡውን ካልኣት ሃምዚ ካብ ስደት መልሲ ብዙሓት ንፈልጠን ማለት እዩ ያው ሰርሐን ይኩን ቃይረን ገለስ መዳም ኮይነን ሰራሕተኛ ገለ ላእትያ ንሃባ ብዙሓት ወላ ዓዲ ሰለስተ ገለ ተረኸም ግን ንዓዲ ሰለስተ ፍቕሪ ኣነ ብጣዕሚ እየ ለድንቓል ምክንያቱ ሃመይ ልመስልክንሲ እሰንሲ ቀሪ ሞባይለይ ትልሓዛ ክላሲ ሞባይል ዓብዪ ሞባይል ገዝአን ሰርፕራይዝ ይገብረአን ገለ ዩቱብ ይኸፍታለን ዩቱብ ከፍተን ክቀይራን ክዓብያ ይገብረአን ክጠቕሰልኽን ክኽእል መሰለን የተንቢ ለምለም ዩቱብ ማለት የተንቢ እናሆም ልገበረታ ሻርዕ ወድቃለ ግን የታጓል ነብራና ለኣልዕላ ካብ ሻርዕ ኣልዕላ ካብ ኣደባባይ ኣልዕላ ሰብ ለየብላ ቆልዓ ላገዛ ኣወስዳ ምናምን ሰብዕላ ፀግዓ ሞባይል ሰርፕራይዝ ገብራ ስጦታ ሞባይል ይህባ ዩቱብ ከፍታ ገለ ዩቱብ ኣስካብ ሕዚ ሞኔታይዜሽን ኮይና ኳስ ተቆልዓ እቲ ዩቱብ ቆፅረላ ኣሎ ገንዘብ ማለት እዩ ከምኡ ድማ ናሂና እንትን ማለት እዩ ውብዬ ትፈልጣት ኮይንከን ዓዲ ሰለስተ እዮም ዛቶምና እሳቶም ለሃሙ ሰራሕተኛኦም ሞባይል ስጦታ ዓድጎም ዩቱብ ከፍቶም ሰራሕተኛኦም እያ ሓስባ እንግዲህ እና ዩቱብ ካፍቶም ትመልኸት ጥርያ ሳለሃሙ تغير نحوارس عرس خدخل مناملومن እና ደስተኛ ኮይነን ሃምዘለን ነበር ላ ማለት እዚ ዝትርለኻ ደስ ይብለካና ብሓደ ገጽ ለናይና ትርለኻስ ግርም ልብለከንስ ስልክስ ኣይፍቀደኒ ቃሊዶ ሃምዛ ዓይነት መብረሰታዕ ንህመንሲ ስልክ ጠራሽለስ ኣይፍቀደኒ ሰርሕያት መጽላዳም ስልክ ሕዛ ስልክ ትሕዝ ስልክ ትጫወት ይኹን ትመጽላ ገለት ነብሉ ቃላት
مسرع خاللس نعشتن انتني بلكا مالتي يحفر مالتي إنا مزقاطعمي تأكلك ندليا حلف خمر ساعة طبقي هوني مالتي إذا كن بطعمي أتكأيم بزقاطعمي بزح كابز اللي عليك الناقرنا ولكن يوم خبيني كابز اللي على من نقار لنا تأيما كلكن إنا أحواتي مالتي كل ناس نجا خالق مالتي إنا حلفنا لي نرسع ابنا حلف ناس عين رسع كل اللي كابز بلعلك الناقر أي خالي أنا مالتي إنا رؤيتها عندما أساس إنها تككلني على ويست دقاقي عالبل أو كومنت أغمض عليه مالتي أغمض عليه فيديو تاتلا رخنا يخن تقرط تقامت أنا عتابيننا هم زي اللي مثلنا ورنا إلو ما أنت فيديو مالتي وبغط على فيديو سكان راخد ما سسنا ينولكو بس كساناتكم مالتي كراتي يو لايك مقاري تحمو بلايكس كتينا شير ونقورو سبسكرايب لقوهم سبسكرايب لنا سسنا يبغط على فيديو سكان راخد